بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شفنا في الدرس السابق كيفاش نستغلو لا ماشين ديالنا باش نعرفو لا فيتاس ديال الميكرو بروسيسور ولا غام اي لا طاي ديال لي ديسك دور اي لي بيريفيريك. دابا غادي نشوفو التتمة ديال الدرس ديال سيستيم ديكسبلوطاسيون باش نشوفو كومون يعني موديفيي لا كونفيغوراسيون ديال نوترو بيسي. اول حاجه غادي نمشيو للبيرو بلاصه خاويه اي اون كليك افيك بوطون دروا دو لا سوري وغادي نمشيو فيغ بروبريتي وكتبان لينا واحد لا فونيتر كومبوزي بار 5 بوطون. كاين عندي هنا لي تيم، كاين عندي هنا بيرو، écran de veille, apparence et paramètres. نبداو بلي تيم. Donc les thèmes ça veut dire quel est le thème utilisé يعني في الواجهه ديال لو بيرو ديالنا اللي هو ليكرون. دونك غادي نلقاو هنا ويندوز اكس بي. وإلا خديت مثلا ويندوز كلاسيك لاحظوا بالنسبه لويندوز اكس بي فيه هاد عندي بوطون ديماغي سي سو فورم 3 ديمونسيون مهزوزه واحد شي شويه. وإلا اختارينا ويندوز كلاسيك غادي نلقاو لا فونيتر ديالنا دونك ابليكي هاد ديماغي غادي تبدل الواجهه ديال ديماغي. دونك لاحظ ديماغي ا دو ديمونسيون يعني حتى لا بريزونطاسيون ديال هاد ديماغي كتبدل. دونك نرجعوا مثلا ويندوز مثلا اكس بي. دونك غادي يرجع لينا لا بريزونطاسيون ديال بوطون ديماغي او لا كلها لا باغ دي طاش كتبدل. دونك اي ابليكي نلقاو نوتر بوطون دي طاش سو موديفي. دونك رجعات زرقاء اي ميم شوز بالنسبه لديماغي رجعات بيان سور ا 3 ديمونسيون. اي ميم شوز الا مشينا مثلا لو بيرو غادي نلقاو لي ماج باغ ديفو هي هادي. دونك جو بو موديفي ليماج. دونك عندي سوا ابارتيغ ديماج ديال الويندوز. دونك غادي سيليكسيوني اون ايماج كيلكونك وغنطبق افيك ابليكي. فوالا دونك الواجهه تبدلات. اي ميم شوز الا بغينا على حساب لا طاي ديال ليماج. دونك غادي نلقاو هنا عندي كاين بوزيسيون واش ايتيري واش سونطري واش موزايك. كيسكو سا فو دير ايتيري؟ ايتيري الا كانت لا طاي ديال ليماج صغيره دونك ايتيري دونك غادي كبرها على حساب ليكرون ديالي. وإلا كانت كبيره عاوتاني غادي يصغرها على حساب ليكرون. مي الا اختارينا مثلا سونطري الا كانت لا طاي ديال ليماج صغيره دونك غادي يديرها غير في الوسط. ميم شوز بالنسبه للموزايك. موزايك الا كانت لا طاي ديال ليماج صغيره دونك غادي يدير ايماج حدا ايماج. نحاولوا نختاروا مثلا شي ايماج تكون صغيره باش تبان لينا هاد العمليه هادي. دونك نشوفوا هاد ليماج اي جو كليك سور سونطري اي ابليك غادي نلقاو ليماج صغيره دونك اللي تابليكي او ميليو يعني او سونتر. وإلا درنا موزايك يعني غادي نلقاو هاد ليماج غادي تتعاود وحده قدام الاخرى. دونك موزايك ابليكي. فوالا. وإلا درنا ايتيغي سا فو دير هاد ايماج وحده دونك غادي تكبر على حساب لا طاي ديال ليكرون ديالك. دونك ايتيغي اي ابليكي اون سول ايماج افيك اون غروند طاي. دونك هذا هو الفرق بين اي ابخي. هادو سو سون دي زيليمون او لا دي زيماج اللي كاينين عندي في الويندوز. مي يمكن لي نطبق اون ايماج اللي هي اور دو ديال الويندوز. دونك غنمشيو هنا فيغ باركورير. عندي ليماج ديالي او لا شي ايماج التقطتها او لا جي تيليشارجي بار انترنت. دونك يمكن لي نديرها في الواجهه افيك باركورير. ولاحظوا مشى عندي فيغ مي زيماج وغيمكن لي نمشي مثلا بوز دو طرافاي. الا كانت عندي ايماج في السي او لا في الدي يمكن لي نقلب عليها ونجيب ليماج ديالي. مثلا حنا قلنا غنمشيو مي دوكيمون مي زيماج نختار واحد ليماج من هادو مثلا هاد كولين اي جو بو اوتيليزي اوفرير. دونك هاي غادي تفتح اي فوالا ابليكي اي سات ايماج سورا ابليكي سور ليكرون. وإلا درنا سونطري دونك لاحظوا لا طاي ديال ليماج صغيره على ليكرون. ملي غندير ابليكي دونك غادي تكون هاد ليماج في سونطري والباقي غيبقى بالزرق. وإلا درنا موزايك دونك
غادي يكمل ديك البقيه بيان سور افيك ميم ايماج. فوالا. اي دو بريفيرونس حنا ديما غنستعملو يا اما سونطري يا اما ايتيري. اذا الا كانت ليماج مويانمون كبيره دونك يمكن لي نستعمل ايتيري باش طبق لي ليماج على ليكرون ديالي كامله. دونك هذا كونسيرنون لي كومون بيرسونيل لو بيرو. نكملو. كاين عندي بيرسوناليزاسيون دو بيرو. عندي هنا مي دوكيمون، كاين بوست دو ترافاي فافوري. دونك الا بغيت، الا كنت كنستعمل هاد لي زيليمون يمكن لي نخليهم، سينو جو بو يمكن لي نحيدهم. دونك امشي فيغ بيرسوناليزاسيون دو بيرو. غادي نلقاو ديجا مي دوكيمون، كاين عندي فافوري ريزو. مثلا ما كنستعملش فافوري ريزو، يمكن لي نديكوشي هاد لاكاز وغندير اوكي اي ابليكي. غادي نلقاو فافوري ريزو مشات. الا بغيت نسترجعها نفس الشيء، بيرسوناليزاسيون دو بيرو، نكوشي هاد لاكاز ونابليكي على اوكي. Et en même temps, voilà, appliquer, et voilà notre favori réseau. Et en même temps, هاد لي زيكون ديال لي زوبجي يمكن نبدلهم، حيت عندي هنا بوست دو ترافاي، مي دوكيمون، فافوري ريزو. هادو هما لي زيكون باغ ديفو. مي الا بغيت نشونجي بحال دابا بوست دو ترافاي، نقول له شونجي ديكون ونعطيها ليكون اللي بغيت باغمي لي زيكون اللي عندي ديال الويندوز، او لا يمكن لي نمشي لباركورير وغنقلب دي زيكون اخرين سوا ديال الويندوز سوا باغ اكزومبل جي تيليشارجي اون ايكون بار انترنت او اللي كان عندي بيان سور في وسط لو بوست دو ترافاي ديالي. دونك مثلا نختار بالنسبه للبوست دو ترافاي هاد ليكون. دونك فوالا اي جو كليك سور اوكي اوكي اون اوتر فوا اي ابليكي. وغادي نلقاو بوست دو ترافاي ها هي تبدلات ليكون ديالها باغ ديفو. دونك يمكن لي نسترجع داك ليكون مره اخرى. جو سيليكسيون بوست دو ترافاي، شونجي ديكون وغنسترجع ليكون ديالي العاديه. اي ميم شوز غادي نلاحظوا عندي هنا ليكون ديال لامبريمونت، هنا ديال علامات الاستفهام. دونك اي ايكون عجبتني يمكن لي نابليكيها على لي ليمون اللي بغيت. دونك اوكي اي اوكي اي اوكي. دونك هادو شفنا لي تيم اي لي بيرو، والدرس الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا التتمه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.